الوالده. الوالده شويه كنقول لك شربي الدواء ديالك وانت راسك قاصح. شويه وليدي، شويه وليدي، هاد المرض وليدي راه ما ينفع فيه لا دواء لا والو، راني عارفه وليدي. خليني وليدي، تا مولا ماني يدي امانته وليدي، انا راضيه عليك. امي ما تقوليش هكا، راه انت اللي عندي، ولا مشيتي عليا راه نتسطى. شوف وليدي، تا هو عليا باش كنشوف، ولكن ولدي راه ربي كبير، يقدر ولدي يداوي نشوف من حالي. امي انا غندير اللي بجهدي، على الاقل نشوف شي محسن يعاوننا. وليدي عذبتك معايا، انا عارفك وليدي راجل ونص. سير وليدي، انا راضي عليك دنيا واخره. الله يرضي عليك وليدي، الله يكملك بعقلك. امي ما تقوليش هكا، عذابك راح، ومنيتي نموت قبل منك باش ما نموتش جوج مرات. يجيك وليدي، الله يجيك كويتي. الله يرضي عليك وليدي، الله يرضي عليك وليدي، الله يكملك بعقلك. حميد. كريم خويا. هاني مرحبا. خويا كريم، بقيتيني كنفكر، أما مريض وخاصها عملية وباغي اللي يسلف. شحال اخويا خصك تدير الفلوس؟ شحال؟ خويا كريم خاصني 10 المليون. 10 المليون اخويا راه ما يجمع 1000. شوف انت راك خويا، كاينين جوج حلول. الحل الاول ما نقولش كذا، الحل الثاني عشيري كاين واحد الجميع عارفك كتسلف، قلتي له المشكل اللي عندك انت واللعيبات راه 100% غيسلفوك الصاحب. جرب حظك. خويا كريم وفيدنا خويا، نمشيو عند الجمعية، راك عارف امي ضروري خاصها تشاف، ولا ما تشافاش غنبقى حياتي كاملة بحال هكا، مدمر وكنخمم. يا خويا حميد، وانا نعطيك الجمعية كنحضر مدرسة التقدم. المهم عشيري غتمشي تما ان شاء الله وربي راه غيكون خير، ضروري 100% غيسلف. المهم عشيري انا غنمشي نبدل حوايجي ونتشوفوا عشيري باش ما كان علمنا عشيري. شوف. السلام. السلام عليكم. صبر معايا واحد الدقيقة. السلام عليكم. مرحبا بك، شنو خاصك؟ تحب الخاطر. شكرا، ولكن شوف السيد راه كان قبل مني وقيلا. انت الاول سيدي، قول لي اش عندك. مرحبا بك. انا بغيت واحد الكريدي، بغيت نزيد ال projet الثاني ديالي ان شاء الله. كيف ما كتعرف راه سبق ليا وجيت عندكم من قبل، وكنتمنى عاوتاني هاد المره تعاونوا معانا. مرحبا سيدي، هيا خاصك تعطيني la carte nationale، photocopie والشيك والوراق، راك تعرف راه déjà جيت عندنا. مرحبا. la carte ها هي. والشيك راك عارف كي ديما. ان شاء الله راه نقادو لك الوريقات ونقادو لك المسائل ونعيطو لك ان شاء الله. خلي التليفون ديالك شاعل. مرحبا بك. سلامة، ان شاء الله la prochaine fois نتشوفو ان شاء الله. مرحبا. ساعة سعيدة. مرحبا. اش خاصك تشاف؟ خويا الله يرحمك الوالدين، راه جيت باغي ناخذ واحد الكريدي. مرحبا، شحال خاصك؟ خويا خاصني 50,000 درهم، وان شاء الله كل شهر تلقى الواجب ديالك محطوط عندك. مرحبا. خدام شي خدمة مرسم فيها، عندك شي salaire de base مزيان؟ الا كان هادشي راه مزيان. salaire de base اللي خاص يكون فيه شي 4000 درهم، وتكون مرسم وتكون فايت واحد العامين في الخدمة ديالك. خويا هادشي كامل اللي قلتي راه ما عنديش، ولكن اخويا بضمانه راه كل شهر غتلقى فلوسك عندك، كلمة ديال الرجال. donc mais كاع ما كيكون عندك هادشي كامل، خاص تكون عندك شهادة ملكيه، يا الدار يا شي ارض يا شي حاجة بحال هادشي، باش نقدروا نزعمو معاك باش نعطيوك كريدي. خويا هادشي كان عندنا كون بعتو وداويت امي. انا راه على قبل امي جيت عندكم، امي خاصها عملية ضروري. اسمح لينا اخويا، هادشي ما خاصش تقولوا لينا حنايا. donc الا كان عندك هادشي كامل اللي قلت لك مرحبا بك، نعطيك تجمع الاوراق وجي مرحبا. ما كاينش هادشي راه ما عندي من ندير لك. خويا واش كاين شي امل زعما ناخذ من عندكم هاد الفلوس ولا ما كاين والو؟ واش عندنا حنا السبيطار هناك شعاود لي الهضرة؟ راه قلت لك شنو كاين، حنا راه خدامين. هذاك الشيء اللي قلت لك الا كان مرحبا على الراس والعين، راه نتعاونوا معاك، راه نقادو لك المسائل. ما عندي كندير لك اخويا. شكرا بزاف على الهضرة الزوينة ديالك، وراه ملي دخلت لاحظت الفرق بينه وبين داك السيد اللي جا. طريقه المعاملة كنت كنصحاب بلادي اللي خايب، الساعة الماركات اللي بحالك هما اللي مخيبين، ودير في راسك الدنيا دوار. انا دري زوين ماشي خايب، وعمري تماطيت شي حاجة ماشي ديالي، وانا من مريضه بغيت نداويها، واخر وجهه كانت عندي هما نتوما. الساعة دابا عاد عرفت علاش البلاد خايبة، راه ماشي بلادنا اللي خايبة، راه نتوما اللي مخيبين. وزدت فكرت مزيان علاش الدراري الصغار كيهاجروا وعلاش الدراري الصغار مبليين، راه نتوما هما السبب. الله يرحم لك الوالدين هاد الكلمة اللي قلتي لي. اسمع ولدي، هاد الهضرة هادي اللي كتقول لي انا سير قول لها شي واحد اخر. تفضل. راه نو. ناتشا ما عندك ما دير خويا، هذا هو المغرب. مشيتي للجمعيات ما خليتش ما درتي، بقى خويا عندنا حل واحد. هذا الحل انا عارفك ما غتبغيش، ولكن راه خويا راه هو اللي كاين. ها باش نقول لك شنو كاين اخويا، الحل واحد عشيري غنقلبوا على الساهله. ما فهمتش كيف السهل. وهي كي ما عرفتش شنو هي السهلة. السهلة عشيري هي غنجيبوا الفلوس باي طريقه. اي طريقه هي شنو؟ اللي عنده ديالو غنحيدوه ليه. المهم الفلوس اللي ولد ديالك خاصها الدواء، خاصها الدواء. انا راه مليش اصاحبي من هاد الحال. وشوف اصاحبي يوميا اصاحبي ما كنكسب والو، كنكسب موطور شاري ليه خويا كنقرع عليه يوميا اصاحبي. راه انا باغي نصوفي راسي وباغي نصوفيك انت. الاساس هو نصوفي الولاد ديالك هي الاولى، اما انا ضرب شي الحساب. هانا انا راه خوتي صاحبي، راه ما بيناتناش. خويا كريم امي راه مريض ما باغيش نداويها بالحرام، باغي الحلال. عطا الله ما ندير، غنصبروا وربي غيفرج. اش كتضحك عليا الناس؟ انت شحال في عمرك اصاحبي وانت كتسنى كتسنى كتسنى؟ اش كتسنى امك تمشي؟ كتسنى امك تموت؟ اش كتضحك عليا ولا على الوقت اصاحبي؟ هاد الوقت اصاحبي راه ما كاينش اصاحبي، راه ما كاينش اللي كيجيب حلال. راه هاد الوقت اصاحبي راه كلشي بالحرام. كيف ما جات المهم تصوفي الوالدة ديالك اصاحبي. واش تموت امك اصاحبي عاد تبقى تقول كون غير درت كون غير درت. اما الاول اصاحبي خصو يموت الموت. انت قصح لي هاد القلب اللي عندك اصاحبي. تما انا موت وحده كاينه اصاحبي، ما غيطرا والو اصاحبي. كريم خويا بصح عندك الحق، وراه انا حتى حاجة ما كتخلعني، خالعاني ها ملي تمشي ليا. والحل هو غنمشيو في الطريق اللي كنمشي ليه، وهاد القلب غنقصحو من دابا. انا معاك في اي حاجة. هكا نبغيك تقصح داك القلب وتبعني ومن غدا وحنا غنصوفيو. شي احسن حاجة درتي هي قصحتي قلبك الصاحبي. شوف عندي واحد الخطة دابا في دماغي، ولكن الخطة ما يمكنش تجي حيت انا ما عندنا لا انا لا انت الفلوس. غنبقاو غاديين étape par étape وغنوصل داكشي اللي بغينا. ياك باغي امك تداوى غداوى، انا غنصوفي راسي عاد باش تعرف هاد العين. شنو هما المراحل اللي خاص؟ ها انت غتشوف المراحل الصاد هما شنو هما. ما غنحاولوا شوية بشوية غنجمعوا الفلوس. حيت انا اش باغي ندير الصاد؟ كتعرف l'application ديال inDrive؟ هذيك l'application هذيك inDrive غناخذ طوموبيله. واخا انا عارف كتقول ملي غنجيب فلوس ديال الطوموبيله، راه هادو هما المراحل اللي قلت لك. غناخذ طوموبيله واللي غيطلع غنكشطوه، ما غنخليو اللي قدامه لا اللي وراه. فهمتي؟ الا طاح في المقله غيتقلب. كريم باش كتضحك عليه طوموبيل inDrive من الفوق، ملي غنجيبو فلوس الطوموبيل وكان طوموبيل خدمنا بالحلال. شوف شي حاجة اخرى نديرو، حنا الشفرة ما عاطيناش. هادي قصحت قلبي والشفره ما عاطيناش. اش عاطينا؟ عطينا ديك الدبلومات اللي عندك ولا الدبلومات اللي عندي باش نافعين الصاد. شوف ديك الشعب بالعقل، ما نحن الفلوس غنمشيو نخدموا فيهم، واه هاد الطوموبيله بشحال ناخذوها حنا كاع، ترى غنخونوا شي لعيبة باق الرقعة. حنا جمعنا الفلوس شوية ديال اللعب، نلعب مع بنادم كدا، احنا دينا ليه فلوسه وحنا شرينا طوموبيله. الطوموبيله اصلا ما غناخذوهاش شي طوموبيله، طوموبيله غير باش نخدموا ومديبانين راسنا. الطوموبيله اصلا راه غناخذوها طيحه الثمن، حيت غنلقاوها ضاربه ال kilométrage وغنلقاو مولا باغي يتفك منا، وبحال والو نقدروا نشفروا الطوموبيله حنا كاع. خويا كريم، هذا الراي ديالك انا نتبعك فيه، وراه في راسك واحد العيبه، حتى حاجة ما كنعرف ندير، انت غتكلف داكشي، وانا اللي طاح قدامي راه ما غنرحموش، راك عارف مريضه، اللي غيجي قدامي غيبان لي دبار. تعرف داك نجيب صاحبي اللي كاين في الدورة، هذاك اللي ساكن ورانا صاحبي، هذا راه خالو كيجيب ليا صاحبي الطوموبيلات من فرنسا، كيكونوا مشفوعين، كيشدهم كيدخلهم للمغرب، شد كادر ديال الطوموبيل ديال accident وتيخوي شي فشي، تيبيعهم بثمن اللي قليل، حيت عارف راسهم تيشدوا دوك الطوموبيلات غيمشي فيها الحبس. غناخذوا طوموبيله حنا واخا هكا ما كتبانش فينا شي وحدين شماكريه، غنخدموا بها كدا وغنديروا بنادم الدولي ديال ساهله، غتبعني والله حتى غتمشي. اللهم هاد الحالة الساط وديك الحالة انت اللي تابع فيها. واش صاحبي المراقي ما تاكل، امك ما قادش تداويها، اش باغي دير؟ تبقى تقول لي الحلال الحلال، ها هو الحلال مخليك بارك حدايا، مع انك تصبر ديالها في رجلك اصاحبي، خدم عقلك اصاحبي والى النار. خويا كريم والله تقويت عليا وعندي واحد العقل يلا مكافي مع انا oui ان ظريف السهلة الماله انا جيب جيني من الاخر. وشنو هي اول خطه غنبداو بها؟ خطه نلعبوا 4-4-3. واش مسطيش من خطه اصاحبي؟ تا غنمشيو عند خونا، عرفتي داك الهباب اللي كاين في الدرب، داك البزناس هذاك غنمشيو، انا عارف دابا انت، انا عارف غندورو شي صريف في يدينا، غنمشيو غنهرفوا عليه بالرجوله بالعقل. خويا ما عرفتش منين جبتي، كنعرفك في l'entraînement والليغا صافي، وليتي داخل شي ديال العصابات راك ما ساهلش، وغنبقى نسول فيك غنباتو هنا ونوض يلاه خلينا نبداو. هادشي اللي بغيت، يلاه الصاد تبعني والله حتى غنمشيو بعيد، تبعني يا صاحبي. لا يا شيخ بخير لا حق واش حب هيثم بلا ما تجيني ناقص عاوتاني، كنجريو في الخاوس. ما جيش ناقص، انا راه جاي باغي نحيد عليه كريدي ديالي، جيني ناقص. كحال شي عشيري، ورينا اللعبة عشيري، ورينا والو ما استافدوا ما عندكم والو. هاد الهضرة دابا باغي حب انا باغي تخرقق. وراه قلتي لي كريدي. انا غنطلع لك من الماء دابا صاحبي. هادي وهادي 150 درهم القديمة، عطاني الحبة ديال دابا. 3000 ريال وحبه ديال دابا. سير ديك جيتي الشجرة وهز وحيد راه غتلقاها لتحت حتى تم. نفس الكون. ويلي. سير تهلا. وهزه وحده حتى تما صاحبي. واش ça va كاين هادشي باغي شي جوج. شي جوج؟ شي جوج دريات هادو ولا؟ جوج حبات. طلع من عندي. كاين هما مزروبه. سير جهة الشجرة. هادي. هز جوج ديالك ولا فتي جوج. متبقاش تقول لي هاد مزيانين ولا فتي جوج غتشوف شي حاجة ما تعجبك. سير. كدير انت هنا؟ بان لي خونا ما عرفناش. شكون نتوما بعدا؟ فهمتش. اولا هاد الكروه ديالنا. ثانيا هاد الكروه خالية من الجراثيم بحالك. وثالثا جيتو وقفتوا عليا بحال هكا ما فهمتش. عرفتي شباب اللي حاكم السوق؟ حاكم السوق تما كتبيع في الخضرة، ترى كدويو معاك دابا داكشي اللي عندك غتجبدو بالرجوله بلا ما نطبقوا معاك القانون. السوق حاكم السوق اخويا ديال سيركام درسه. شكون اللي قال لك حاكم السوق اخويا؟ ما كندير والو. وهب هب وديك الشجرة غنبتات وجينا من الاخر وجبد داكشي اللي عندك. ادوي معاك اصاحبي ما كتخرج في عينك صافي، طاحت الورقة جبد داكشي اللي عندك اصاحبي صافي، بلا نبداو نطبقوا معاك المسطره. اللي عنديش غنبيع هو عادي. دابا دويتي مزيان، دابا دير شي حاجة، دير شي حاجة عامرة ولا حيدي 300 درهم شناهي تكتب عليا في الفاني ديال الدراسة. سير سي حبيبي. والرأي خونا تيقنا. صدقات اصاحبي. تجي معنا نصابه حنا. خويا كريم، البرد اصاحبي راه بزاف. شد خونا غيجي ولا ما غيجيش؟ جاي صاحبي، راه جاي، راه ناضي ذاك صاحبي، كنعرفو اصاحبي. اش من ناضي؟ بان لي سبع كريدي هو يتسوق الله. اش من كيس اصاحبي؟ كتخربق بعض المرات اخويا حي، كتبقى تخربق. ترى جاي صاحبي، تما انا جبركات اصاحبي، ترى عطينا فلوس تما صافي، هو جاي دابا. حنا نشوف. عرب نشوف. هو هذا. الدراري طلعوا سربيو الدراري، خلينا نمشيو الدراري. كريم اصاحبي، شو سلام لا كلام وكتنفخ علينا. باش كتقول لي سيدي تما راه قادرين نضويو على السيد. فين اخويا كريم؟ هاني مزيان، امورك بخير؟ الله يحفظك اخويا. قول لي اخويا كيفاش ال plan اللي بغيتي؟ واخويا عاطي فلوس سماك الله، راه عطيني جوج بريكات اصاحبي، راه فلوس صحيحه عاطين صافي. الشهر الجاي نردو لك داكشي ديالك، وكون هاني اصاحبي، راه كلمة واحدة. الدراري انا درت فيكم ثقة الدراري، ما غاديش نعطيكم طوموبيل تخدموا بها، الله يسهل عليكم. ولكن كما قلتوا لي كلمة هي الراجل، الشهر الجاي غتكملوا لي اخويا 5000 درهم ديالي، الله يسهل عليكم، خلي بيناتنا التجارة زوينة. ما كانتش اخويا راه غنولي خارج معاكم الغلط. وانا خويا كريم تاي بالضبط خويا، انت وخيرك سابق، ما بغيتش اخويا نتحاشم معاك. اش تقول هاد الهضرة اصاحبي؟ حنا راه رجال اصاحبي، حميد راه بحالو بحالنا اصاحبي، حنا راه خوت، ملي نقول لك شي كلمة راه كلمة، واش بقاش تقول هاد العيبه ديال المشاكل اصاحبي؟ تمالنا حنا صافي، كلمة الرجولة الرجولة، انت قلتي عمرها درت معاك، ما عمرها درت معاك شي حاجة خايبة، عمرها غتكون اصاحبي. خويا طوموبيل ها هي حضرناها، داك ال plan ديال inDrive راه ما دخلش ليا الراس، اشرح لي مزيان. ويلي انا ما فهمتيش اصاحبي، ساهل. غنشدو الصاد courtage في inDrive، انت راك عارف كلشي. غنشدو courtage، بنادم بغينا نوصلو، لا ما غنوصلوش، غنديو لي ديالو الرجولة الصاد، اخدم معاه عقلك وصافي، اللي طاح في المقله وراه غيتقلق. ولا اللعيبات ديال ال courtage عليك انت، شي حاجة فيها ال drive راك عارف امر. الا وصلنا لل drive ترى بنادم غيبان لك هكا، غنقلبو حنا هكا، انت ما تخممش اصاحبي، تا موس واحد غيذبحنا اصاحبي، كون كاين اصاحبي. باش كتعجبني افكارك في راسك، كان هكا ولا غيولي هكا. غيولي هكا احسن اصاحبي. لا خليه هكا احسن باش ما دابا خونا يفيقش. خونا شنو دابا اش فيهم مشينا؟ شوف كاين واحد ال plan بعدا، عندي واحد البوله في الدار غنستخدموها في العملية ديالنا. صافي عطينا نكلف البولات. البوله ديالك؟ البوله ديالي. السناتر في الحساب. صافي حيد. سير سير. هادو. يلاه. بلاتي بلاتي، هاي جات courtage. شده اخونا شده. بلاتي، كنفكر في الثمن، راسي راسي راه غندبر عليه. بلاتي اخويا، accepter، صافي ماشي، ها هو. الو. السلام خويا، كي بخير؟ كلشي مزيان؟ هانيه، الله يحفظك اخويا. اخويا inDrive. صافي انا نتسناك حدا عقبه. شحال ديال الوقت باش تكون عندي؟ 10 دقائق؟ لا لا، 10 دقائق ما كايناش كاع، شي 7 دقائق راه حداك، راه الله عاطي غير حداك. شوف راه كاين معايا واحد الاخ ديالي راه شاد ليا. اها ماشي مشكل، كان يكون معاك الصديق ديالك ماشي مشكل. صافي انا نتسناك شي، يلاه الله يعاونك. ترى مسخوط هو اللي كيقلب عليه، هذا تكون 100% داعي عليه خويا. و démarrer خلينا نمشيو. غنهزو البوله هي الاولى صاحبي. ولا démarrer. نيت اصلا ديك البوله فاق ثاني الصباح تفرقع على راسك واحد، قلت لها غتفرقع عليها. خويا الغزال، وانا ما كان فيها زعما والو، نمشي نشوف واحد الوالد ديالها واحد الصغير دغيا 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 فيها، لا ما كان فيها حتى شي مشكل اخويا. ماشي مشكل اخويا، مرحبا، خذ راحتك، كلشي ديالك، الوالدين هما الاولين، اللهم يسر. خويا. انت هبط يضرب لك البرد شوية، غنطلعو نجيب واحد السخيره خفه نزل. مرحبا. تفضل تفضل. الله عرفت يكرمك. اخبارك راه دارنا ياك شي ديال كامل. يلي ما يعرف نهار راي الشهود بلا هضاري بلا روايات، حنا خارجين هطاي طاي قود قود نيشان خاطينا الفيراجات. اللي ما يعرف نهار راي الشهود بلا هضاري بلا روايات، حنا خارجين هطاي طاي قود قود نيشان خاطينا الفيراجات. Air Beats Production. شميت عطسينا كل ليلة ديما شامينا شامين واخدو ميغا دي بلا قلبا نجيبو لا ميداي لا ديدال فرجلي فردات اديداس دير راسك بونجيلا رابينا بلا بيدال خطة فاستا كابيتال فوتي لا بيتيكيلا بالكامب سموكي لابو فوسط لابو راه ما يفلو برا باش كازي دونادو كلشي بيني كلشي بيني كلشي بي دي جي لو بوتان كلشي برادا في البلاكا راه كاين بلاكا تافون ناتي فاستا لي بايو فوتو جيبو بلاطا بوكو مون انفونس انا بلاكادو بلادو غاكالدوزي كاسونتانا في لي زادو انا شي 14 ديجا قدامي كنطوكسو ولا كاع لا فامي كاين بلاصة عندي باسي لونتون كنت باسي فاس كي مابيل. سير كوموندو شي نضرب ياك. هو انا خويا الزين ما طلعش لينا، نشوف الابليكاسيون خويا. انا خدامه. حروبات وكاع ما كيرابيو دراري امبولي كاع ما كاينه لابين وكاع ما كاينه لابين كاينه لا Air Beats Production. ما يعرف نهار راي الشهود بلا هضاري بلا روايات، حنا خارجين هطاي طاي قود قود نيشان خاطينا الفيراجات. يلي ما يعرف نهار راي الشهود بلا هضاري بلا روايات. اجي انت اش خبيتي تما؟ غنشوف، انا نشوف مش باغي تشوف داكشي اللي خبيتي تما. اصحابي انا مال الوقت تاع البياسات غنوليو مدبرين لعب شي 10 سنين البياسات. اسكت استنى صاحبي، تطلع دوك البياسات تشوف. اي اي اللي جبتو هادشي هذا؟ طان درب سلطان. تورق لي تيقول مال الوقت. واش جاك كنضحك معاك؟ خلي باش ما كتضحك. سير سير اخويا سير، ها هما جاو باردين. والله ما كاين لا السنتر لا هالراس. ديمار، ديمار. نقش بنادم يلا عانيتنا قبل ما يعيقوا فيه. صراحة الجو زوين، عجبك الجو؟ صراحة الجو غزال، اصلا ديما كتعجبني هاد الجردة. صراحة بغيت نقول لك شي هضرة ولكن vraiment حشمان. نيتك كيفاش حشمان مني؟ شنو هي هاد الهضرة؟ صراحة ما عرفتش منين غنبدا، شي درية زوينة وأي واحد كيشمني. صراحة عشان ما كرهتش كون بيناتنا شي حاجة. واش من نيتك يا كريم؟ انت راه كنزيد عليا ولكن فقط خويا، لا اكثر ولا اقل. صراحة صدمتيني ما قلتش هاد الهضرة، ولكن عادي. ملي بغيتي نبقاو comme des amis عادي غنبقاو comme des amis، ما كاينش مشكل. حتى جيتينا راه تلقيني في أي حاجة. كتبان لي بحال تقلقتي يا كريم، ولكن انا الصراحة ما كنتش متوقع منك تقول لي هكا. صافي ما كاينش مشكل، غير هاد الهضرة اللي قلت لك بغيت تمسحها من ال mémoires ديالك بحال عمري قلتها، راه نبقاو comme des amis كل حاجة. كلشي. الا ما بقى عندك ما تعاودي لي، كلشي شفتو بعيني. وليد وقف غنشرح. واخا انا كنسمع، شرحي لي. حميد انت عارفني كنبغي، صراحة من النهار اللي قلتي لي ديك الهضرة انا ماشي بغيت زعما نقصد انني نخونك، ولكن راه غير بغيت زعما بحال غير نعصبك شوية باش نعرفك واش باقي كتبغيني وباقي كتغير عليا، وصاحبك راه ماليه والو في هادشي كامل. الهام دوختيني، كيفاش تريحتي معاه؟ كيفاش تعرفتيه؟ مبقيتش فاهم والو. حميد انا غادي نشرح لك كلشي. صاحبك ما ليه حتى شي حاجة في هادشي كامل، انا صيفط لي invitation واقترحت لي اننا نتلاقى، وهادشي كامل درتو على قبلك. بغيت زعما غير حاول يصلح بيناتنا ولا باش نرجعو احسن من الاول. الهام انا صاحبي عمرني حطيت عليه ايدي، وتحرجت دابا مني ضربت، حتى انا راه كنبغيك، ولكن راه الظروف اللي دارت، راه امي مريضه وانا يلا مقاتل معاها باش ندير لها عملية. الحب راه ما غيدير ليا والو في هادشي. وداك الشيء علاش ديك النهار قلت لك نتفارق، حتى انت خاصك تفهميني، راه امي قبل من كلشي. حميد راه كان خاصك تقولها ليا، خاصك تقول لي كلشي. علاه انا الا ما كنتش معاك في هاد الظروف، اين الظروف غادي نكون معاك؟ انا بالي ماشي بعيد، وليت كنقول هذا العالم الله شنو كيدير ولا لا. ما تفهمناش غلط، عمر شي وحده غتجي في بلاصتي. انا كنبغيك انت، وانت اللي غنكون معاك. واخيرا شفت الضحكة ديالك. ما علينا، دابا سيري للدار وبيناتنا التليفون، وخليني نمشي نشوف داك صاحبي راه مقلق. هي الاولى. اسمح لي يا حميد على داكشي كامل. bye bye. واخا كنا كنتقاسمو كلشي، ولكن انت الدريه كنت عارف غتكون هنا، وهادي هي البلاصة اللي كترتاح فيها، وانا باقي مقلق على البارح وعارفك انت كاعي عليه. انت راه خويا الصغير وما نويش نحط عليك ايدي، وراك عارفني امي مريضه، وديك الدريه راه كنخرج معاها كنسي شوية، كنت كنصحابك غتكون فرحان ليه. الساعة تفاجات بلي حتى نتايا باغيها، ودابا ما عرفتش ما نقول لك. والله انا حشمان منك، كنتمنى منك تفهمني وتعذرني حتى نتايا، وراه ماشي دريه غادي تفرق بيناتنا. انا ما كاعيش، انا بقات في غير ديك اللعيبة ديال انك انت خويا الكبير وما ديش عليا يدك على قبل من؟ على قبل دريه. انا كنامن بالاقدار، واي حاجة غتفرحك انت راه غتفرحني حتى انا. انا غير في ديك لحظة غضب ما تسرطاتش ليا كيفاش ديك الدريه بغاتك انت وكرهتني انا. حتى البارح ما نعش، ولكن الا كنت انت غتلقى راحتك معاها حتى انا راحتي انك نلقاك انت راحتك معاها. غير باش تعرف هاد اللعيبة، حنا واخا هكا كما قلتي انت حنا راه خوت، ما دوزناش القليل. حنا الحبس اللي كيخلع بنادم حنا ما كنخافوش منه، دوزنا اي حاجة واي حاجة مستعد ندوزها. كريم خويا بقيت فاهم والو، كنت في امي مريضه شوية في الحب، شوية كنت نخسرك نتايا اعز صديق عندي، والله داخش بيا الدنيا، بقيت عارف ما نقول لك. لما الدنيا تديك ظهرها ادي ظهرك للدنيا، تخاف ما والو انت عشيري. شوف الدنيا كاملة غدور بك غنبقى معاك انا. راه انت اللي عشيره يا صاحبي. فين اخويا عمي؟ خلاص شوف صاحبي، يلا يا صاحبي، شوف تعصبني وبغيتي نشير بك من هنا من هنا. لا لا لا، جيب وراس، يلا كرسي خاولو. الوالدة سمحي لي ما قريتش وما وفرتش لك داكشي اللي كنتي باغي، كنتي كتحلمي تشوفيني بيه. وليدي ما تقولش هكاك وليدي، انا راني مسامحاك وكل شيء بالمكتاب وليدي. دابا واحد النهار يفرج علينا ربي وليدي، ما تخلصش وليدي، ربي راه كبير، راه غيحن علينا ربي وليدي. انت راك مرضي وما عمر المرضي كيخاف وليدي. دابا ربي كلشي ان شاء الله غيجيك بخير وعلى خير. انا بغيت حتى نرضي عليك وبغيتك عا وليدي دير بحساب مهمتك ودير بحسابي، انا راني مريضه، والله يسهل عليا وعليك وليدي، والله يعاونك والله يطبق في الغيب. وربي كبير وليدي، ربي كبير ونعم بالله وليدي. الوالد كنت صغير كنت كنصحاب كلشي ساهل، الساعة كبرت درت بحق الدنيا. ديما كيدور ليا في راسي كنبغي نهاجر، الساعة ما نقدرش نخلي أعز وحدة عندي في الدنيا اللي كبراتني ورباتني. وليدي الغربة صعيب، والغربة ماشي هي مهمتك اللي غتحنفك وتهزك وتعرف بحقك ها وليدي. وانا اللي بغيت وليدي قبل ما نموت وليدي، بغيت نشوف وليداتك نهزهم كيما هزيتك حتى وصلتك لهاد القده وليدي. امي دابا تشافاي وتولي بخير، وانا عرسي هو تبقاي ليا. وما تنسايش امي راك هزيتيني في كرشك 9 شهور ورديتيني راجل، ودورك امي مهم في الحياة، وانت هي مستقبلي البارح واليوم وغدا ان شاء الله. وليدي سعداتي نحمد الله ونشكري، عطاني الله ولد مرضي كيسمع ليا والله يرضي عليك وليدي. وليدي حتى انا راه بغيت نفرح بك ونلعبوا ونضحكوا ونشطوا ونحس براسي راني والده ولدي، ولدي مجوج ووالد وليدات. لا تذكرش هي الغربة وليدي، لا تذكرش على مهمتك، انا راضية عليك، راك مرضي وراك مسقي، انا راضية عليك دنيا واخره. والمهم امي ما نزيدش عليك، شربي دواك وانا دابا غنمشي نشوف الدري صاحبي نريح معاه شوية نبدل الجو صاحبي. طلي ليا في راسي. الله يرضي عليك وليدي، الله يفرحك وليدي، الله يعطيك مناوي في خاطرك، ما حنتيني وقبيتي راك مرضي ومسقي، الله يكمل عليك يا رب يا رب. كريم خويا ودرتيني والله، بقات لك الحسانه صح، ويلا خندبوا على راسنا. ما بانوش زوينين انت اصلا، تا غيبان معاك زوين. كريم خويا قضية مبلبله علينا وخاصنا نشوف واش ندير. ما وقفه ما والو اصلا دايرين هنا عشير، راه ساهل غنتحنطوا صاحبي. هما الدراري كونوا على بال راه ما واقفين ليه، التدخل خاص يكون بامتياز حتى واحد ما يتاذى. صافي الدراري واجدين معايا؟ واجدين خونا. الله يرضي عليك. خويا كريم حاسب الدقة في هادشي، وهادشي ماشي ديالنا. نهار الاول قلت غنجيك من الاخر وانت بدات تفهم من الاول. الحياة بحال شي امتحان كدوز بلا ما تعول. عشيرك قضى غراضو وقاع ما بقى كيسول. سالة عشر خويا صعيب تطول. طيح ونوض غيسيروك المكاتيب. كلشي كيقاجي تحت شعار المشاكل. بزاف كيلحسو الكابا مول النفس قليل. ما كتغرنيش الدنيا فيلم بطالة ممثل. واقعي كي كعيني مستقبلي كيزريني. ماضية كيبكيني ماما désolé ماما désolé. شحال غلطت وانتي سمحتي باش نطلع الفوق. امي انا غندير اللي في جهدي، على الاقل نشوف شي محسن يعاوني. يجيك وليدي الله يجيك كبيتي. امي ما تقوليش هاك، عذابك راح ومنيتي نموت قبل منك باش من شكري والخبز الحافي. كنت نكون كيما بغات امي دايم. صدقت حق هادو كلشي انمي. فين كيام نحط الراس بالزربة يمشي. الناس ما جاش. حليت الكاس وامشي عبدو ربي هذا من حياته مشفي في اللي حي وحاسد. وليدي شتو ولدي غبر، شتو من شحال هادي، ياك لاباس وليدي؟ وليدي ما عندي ما نخبي عليك، حميد في الحقيقة راه مشى سافر. فين سافر وليدي؟ صراحة ماشي سافر، صراحة حرق. ويلي على حرقه وليدي، واش كضحك مع ميمتك ولا؟ انا ما باغاش نضحك وليدي، انا راه بغيت وليدي. كيفاش حرق؟ ما شاورني، وانا الحاجة الوحيدة اللي ما باغاش هي ولدي حرق ليا. اسيدي نموت هنا في المرض بالسبيطار، نموت ما بقى لي ما ناري ولدي، ناري تنعمت وليدي، وليدي مشى حرق ليا. الله يهديه الله يهديه الله يهديه. وكي غندير تنشوف ولدي؟ وقول لي يا وليدي ما تقولش هاك الموت، خليني انا مزوكه راني ام، وراك عارف بحال الام وليدي. لا مش خافي ما والو، مش خلقي عليه ما والو، راه مشى حرق مع الدراري وراه وصل دابا، ما عندك مناش خافي عليه، راه مشى باش يصوفيك وصيفط ليا واحد الفلوس ما باش غندير لك العملية، ما عندك مناش خافي، راه ولدك راجل وانت عارفه شنو كاين، وحميد فين ما مشى راه سبع. وليدي ووليدي ونضحي براسي، ويا ريتني مت، ما باغا ندير لا عملية والو، باغا وليدي وكبيتي يكون حدايا. انا ما باغا والو باغا في الدنيا، اش باغا انا في الدنيا؟ باغا وليدي يكون حدايا. كيفاش غنفتح وكيفاش انا بغيت ندير حتى شي حاجة، بغيت كبيتي تعمر عليا ويجي حدايا. انا مساوكه وليدي، انا مساوكه فيك. قولي قالت لك ميمتك جيبرك معاها وشوفها، ما بغات حتى حاجة، انا صحيتها انت شو وليدي، انا كنوقف ونبرك وكلشي، انا مساوكه فيك وليدي، كنتي بعدت عليا وليدي. هي انا ماشي ولدك، حميد راه ما تخافيش عليه، حميد راه بزاف الصعاب في بلادو حاربوه، عاد زاد بلادات الناس، ما عندك مناش خافي، حميد راه راجل، وانا زعما جاي باش نفرحك، ان شاء الله نهار الاثنين غديري العملية، ما جيتش باش نقلقك واش خافي عليه، حميد راه خويا وانا عارف شنو كنقول لك، حميد مشي صوفي راسو، واكبر دليل هو صيفطك فلوس وكيدوي معايا عادي، ما عندك مناش خافي. واش نقول لك وليدي؟ الله يرضي عليك، وانا وليدي راه ما عرفتش نفرح ولا ما نفرحش، ولا اش غندير وليدي؟ انا راه جاتني الدقة من هكا ومن هكا وليدي. اهم حاجة هي ارتاحي باش نهار العملية تكوني en forme، وانا راه ولدك مشى حميد راه باقي كريم، راه عندك جوج ولاد ما عندكش ولد، وان شاء الله نخليك دابا، انا غنوض نمشي وارتاحي وما ديري في دماغك والو، حميد ماشي هو الاول ولا الاخر اللي مشى للغربه عادي. المهم نخليك دابا امي جميلة، تجي شي حاجة صوني ليا صافي. مخير في دربنا باقي كيسيب الرومبو، شاد العطلة من ميت الافريل، مخشي في الحفرة شحال هادي ما سحيت، في جلو كوبرا وفي دو كوبلي او بابا او دي شحال هادي ما سحيت، قالو فيا انت راكي ضايع واخا بقبق في المايا، سري تهلا تلاقاو ان شاء الله، بس ما تجيش عشان تقول لي راه بنسيت، ناوي نكحلها تا نهار قريب تلقى في قلبو في داري بداو القالو، كان شحال قدي ما نفكي فيهم بصباع يدي. المهم الحاجة بالنسبة لل tension عندك مزيان ونبضات القلب تا هما مزيانين، انا بغيتك تشربي لي غير الدواء في الوقت ديالو وخليت لكم الراحة. الحمد لله وليدي، الله يرضي عليك وليدي، والله الا فرحتيني وليدي، الحمد لله. الحمد لله امي جميلة، جاب لك اخبار اخرى زوينة، حميد هذا معايا غدا ان شاء الله غيكون هنايا، انا غنمشي نتلقى ليه من المطار ان شاء الله راه غيكون هنايا. الحمد لله وليدي، وليدي علاش ما كيهضرش معايا؟ توحشتو. الحاجة الفرحة ما كتبغيش العصا، وان شاء الله راه يجي بخير وعلى خير، وكنتمنى انك تشربي الدواء في الوقت ديالو. خليت لكم راحة، ساعة سعيدة. الوليدة انا دوا معايا حميد، ما كيبغيش يجاوبك، ماشي ما كيبغيش يجاوبك، راه البلاصة اللي خدام فيها راه ما فيهاش ال réseau، راه كيدوي معايا انا غير من ال fixe ديال الخدمة مرة في النهار. وعلاش وليدي انا ما كيصونيش عليا من ال fixe ديال الخدمة؟ ماشي هكاك، غير هو صراحة انتي مريضه، هادشي علاش ما كيبغيش انه يصوني لك، انه فهمتي يخليك مرتاحة، وعارفني انا كاين، على انا ماشي ولدك، راه انا في مرتبش ولدك، donc احتاجي شي حاجة قوليها ليا، اهم حاجة راه هو غدا ان شاء الله جاي. الحمد لله وليدي، هذه خبيرة زوينة اللي عطاي قلتي لي دابا، والله وليدي فرحتيني الله يفرحك، وانا راضي عليك لا تا ولا هو، انا. توحشتك وليدي، راه وليدي توحشت، وداكشي علاش عداوي. والله يعطيك صحيحتك حتى الله يرضي عليك وليدي. المهم الوليد نخلي لك الراحة، انا دابا حاليا كن prépare، عندي شي لعيبات. المهم خليت لك الراحة، راه فيما كنلقى شي وقت راه كنجي عندك. خليت لك الراحة الوليد. محمد كريم الشيري. عندك واحد المفاجاة. اما هي وليدي. غمضي عينيك. ويلي وليدي على غمضي عينيك، عافاك، باقا صغار تاع المفاجآت. غمضي عينيك عافاك، مفاجاة غتعجبك. واخا يلا غمضي عينيك. ها هي ها. يلا غمضي، ولكن ما تبان حتى شي حاجة. لا والله. يلا غمضي عينيك. يلا. غمضي عينيك. ولدي هذا بالك واش بالك الوالدة توحشتينيش؟ وليدي فين غبرتي عليا وليدي؟ ما غبرتي على ميمتك. غنقول لي يا وليدي. الوالدة الحمد لله راك مسافر، ودابا انا جيت، غنبقى معاك ديما. ديما وليدي. ديما. ما تفرق ميمتك ديما. Oh ma jolie، فرقك ماشي سهل، هرسي قلبي كامل. Oh ma chérie، كان حبنا عيدوم، كل ما سمعتي كلام الناس كسروا بيناتنا الياس. إله وأخيرا تلاقينا، واخا دوزت العذاب كي الحمد لله متشافات لي امي ورجعت انا وياك كيف كنا، داكشي اللي بغيت. صراحة حميد واخا دوزت هاد المدة كاملة في الحبس بقيت كنتسناك، كنت عارفة غيجي واحد النهار ونعاودو نتلاقاو. غير هو صراحة فاش قالها ليا صاحبك ما تيقش انه درتي هادشي كامل غير على قبل ماماك باش تولي بخير، ولكن واخا زعما هادشي كامل ما كانش خاصك تمشي في طريق الحب. الصراحة ما كان عندي ما ندير، وهذاك هو الاختيار الوحيد اللي بقى عندي. بغيت نتسلف ولكن حتى واحد ما شاف فيه، وفكرت باش نمشي في طريق الحرام باش نداوم، واخا خاطرت براسي وتشديت. المهم ولات بخير وداكشي اللي بقى. صافي حميد، هادي صفحة طويلة وبغيتك الصراحة تنسى ونبداو صفحة جديدة، وانا راه مازال كنبغيك. الهام راه حتى انا كنبغيك، وملي كنت لداخل راه كانت مغبونه بيا الدنيا، كنت كنتسنى غير امتى نخرج باش نشوف، وما عرفتش امي تشافاش وانت باقا معايا، ديك هي الدنيا وما فيها. ودابا حنا بجوج وغنكملوا حياتنا بجوج ان شاء الله. Ma jolie, ma jolie، خليتي عقلي folie، صورتك مازال في عيني، صورتك مازال في عيني، عارفك ما.